كل سنة وانتم طيبين، رمضان كريم عليكم دايما يا رب. فيديو النهاردة هتشوفوا فيه ألذ 4 حلويات باردة ترطب على القلب، حاجة في منتهى السهولة تحضروها وانتم صايمين وتاخدوها بعد الفطار. عارفين كلمة رهيبة؟ صدقوني قليلة عليها. ازاي في وقت بسيط وخطوات ولا أسهل بحضر كمية من الحلويات تنفع للتجمع أو لو عندي عزومة، اللي هو أي حد يشوفها يقول متعوب عليها أو جايبينها من بره، مع إنها في منتهى السهولة والبساطة وما أخدتش معايا أي وقت تماما. جمعت لكم هنا أكتر حلويات باردة بدون تعب أو وقفة كتير في المطبخ. اعملوا لايك للفيديو ده، اعملوا كمان شير لو مش مشتركين، اشتركوا في القناة، فعلوا جرس التنبيه لكل الفيديوهات إذا حابين يجيلكوا إشعار بأي وصفة جديدة قبل أي حد. دايما عندي باف باستري، لو حابة أعمل حلو أو حادق هي بالنسبة لي منقذ دايما. بجيب باكت من الباف باستري وبسيبه بره الفريزر تقريبا 5 دقايق، يعني بشتغل بيه مجمد بس بريحه بره التلاجة شوية. ببدأ أخد كل شريحة وأقسمها ل2. أنا هنا رصيتهم على صينية وبسيب مسافة بين كل واحدة والتانية. قبل ما ادخلها الفرن بحب اديها كده رشة سكر بودرة بسيطة علشان تديني لون ذهبي حلو من فوق. هنا كمان عملت كمية مكعبات صغيرة. بسخن الفرن بتاعي على أعلى درجة حرارة، بستخدم الرف الأوسط علشان تنتفخ معايا بسهولة وبسرعة جدا. في الآخر بفتح الشواية يدوب تاخد لون ذهبي بسيط واخرجها على طول. في الوقت ده بحضر كريمة بسيطة قوي. بجيب طبق عميق وبزود فيه 2.5 من كريمة الحلويات. زودت عليهم 5 معالق كبار من السكر، وآخر حاجة زودت عليهم معلقة صغيرة فانيليا. أكيد تقدروا تستبدلوا السكر والكريمة بتاعت الحلويات بكريم شانتيه، الاتنين هينفعوا، يعني كريم شانتيه مع حليب بارد، أو نستخدم كريمة سايلة بتبقى أخف شوية وأنا بحبها بصراحة. هنا خفقت على سرعة عالية لحد ما وصلت القوام المتماسك اللي انتوا شايفينه ده. إذا حابين سيبوها زي ما هي كده، أو بحب أزود عليها شوية لون كده علشان تديني شكل حلو في الآخر. الباف باستري لما بتطلع من الفرن بسيبها تبرد خالص، بعدين بوزع عليها رشة بسيطة كده من السكر البودرة. تاني حاجة بعملها ان انا بغطي الكمية كلها بالكريمة من فوق. هتستخدموا قمع او هتستخدموا معلقة مثلا مش هتفرق كتير. ممكن كمان تفتحوها من جوه وتحشوها بأي حاجة، مربى، كريمة، يعني في افكار كتير قوي لاستخدامها. التزيين بقى فوق الكريمة اختياري ويرجع ليكوا، انا هوريكوا كده كام فكرة بسيطة وانتوا اختاروا منهم. ممكن شرايح فراولة، ممكن نضيف كمان اي نوع فواكه نكون بنحبها. اخترت كام واحدة كده، دوبت معلقتين من زبدة اللوتس في حمام مائي وعملت خيوط رفيعة عليهم كده من فوق، ووزعت عليهم كمان شوية لوتس مفرومين، بسكوت لوتس يعني. ممكن كمان كام واحدة تانيين نوزع عليهم زبدة فستق أو نوتيلا مع مكسرات، ممكن جوز هند. التزيين يرجع ليكوا اختياري، أنا بس بديكوا شوية أفكار. عملت منها كمان الحجم الكيوت الصغير ده، حطيته في ورق كوب كيكس وحطيته في بوكس وقدمته، شكله كان حلو جدا. شكلها كيوت وزي القمر، خفيفة كده وما تشبعوش من أكلها، يعني تحسوها لايقة للتقديمات أو الضيافة شوية. لو ما بتحبوش الحاجة اللي سكرها كتير أو فيها كمية زبدة أو سمنة كتير، الوصفة دي هتموتوا عليها بجد. تخيلوا إن باكت باف باستري واحد يعمل الكمية دي كلها. كمان مدة التحضير والتزيين أخدتش معايا أكتر من 20 دقيقة. برشحها ليكوا بقوة لو حابين تعملوا حاجة بجد، يعني طعمها هيجنن. الكريم كراميل أو الفلان من أساسيات الصيف في رمضان، يعني دايما موجود. طاسة بزود فيها 1.25 من السكر مع 1/4 كوباية من المية. بهز الطاسة كده، يعني يدوب يتوزعوا مع بعض ومش بقلب تماما. النار عندي بتكون وسط. أول ما بيوصل للون الذهبي الفاتح اللي انتوا شايفينه ده هنقلب لحد ما يبقى كله بلون واحد. أهم حاجة ما يبقاش غامق معاكوا قوي، يبقى ذهبي فاتح كده. بكون مجهزة القالب اللي هعمل فيه الكريم كراميل، وبدون انتظار بصب الكراميل على طول ووزعه قبل ما يتقل ويتماسك معايا. نفس الفكرة عملوها لو هتستخدموا قوالب صغيرة، نكون مجهزينها جنبنا على طول. بسيبه بقى يتماسك على جنب وبحضر الكريم أو الفلان. متتخضوش، هنستخدم أكياس جاهزة. أيوة، هنعمله بطريقة الكاسولين، بس هيدينا طعم غني ومختلف تماما عن الأكياس الجاهزة. هحتاج 3 باكت من الكريم كراميل. هاخد الكريم بس، وكيس الكراميل هنسيبه مش هنستخدمه علشان الكراميل اللي احنا بنعمله بيبقى أحلى كتير. هنحتاج كمان كوباية حليب بودرة، تقريبا 12 معلقة. ال 12 معلقة من الحليب البودرة هيكفوا معايا لتقريبا 4 كوبايات من المية. وعندي هنا كمان علبة قشطة، وعندي هنا كمان معلقة صغيرة من الفانيليا، وآخر حاجة باكت واحد من الكريم شانتيه. على البارد الأول بجيب الطاسة بتاعتي وبخلط فيها كل المكونات مع بعض. 3 أكياس من الكريم كراميل، زودت عليهم كوباية من الحليب البودرة أو تقدروا تقولوا 12 معلقة كبيرة، زودت عليهم كمان باكت واحد من الكريم شانتيه. بقلبهم كويس مع بعض، بعدين بزود عليهم 4 كوبايات من المية، يعني كل كوباية مية بتحتاج 3 معالق كبيرة من الحليب البودرة. آخر حاجة بضيفها بتكون علبة واحدة بس من القشطة. علبة واحدة من القشطة بتكون تقريبا كوباية إلا ربع. لو عندنا قشطة طازة أو قشطة معلبة زي دي مش هتفرق كتير. بخلط كويس على البارد كل حاجة تدوب، بعدين برفع الخليط على نار وسط مع التقليب المستمر. ما بوقفش تقليب، الخليط بتاعي يغلي بالشكل ده وبيبقى خفيف كده على فكرة، مبيبقاش تقيل تماما. بس الأول قبل ما أصبه في القالب هعديه على مصفى.
مش حابة يعمل معايا فقاعات أو فراغات لما أقطعه. كمان الكوب اللي أنا بصب فيه ده بيساعدني إن أنا أصبه في الصينية من غير ما أوقع أي حاجة تماما. بصبه على الكراميل وبس كده. بسيبه الأول يبرد في حرارة الغرفة أو في المطبخ. لما يبرد تماما غطوه ودخلوه التلاجة مش أقل من 4 ساعات. هيتمسك معاكوا ويبقى جاهز للتقديم. بس قبل التقديم بجيب صينية وبحط فيها كمية من الماء الساخن. عليه بقى بحط القالب بتاعي علشان الكراميل يفك شوية وأقدر إن أقلبها بسهولة. الخطوة دي هتحتاج معاكم بالظبط 3 دقايق مش أكتر من كده. بجيب طبق واسع وبقلبها عليه بالطريقة دي. ما نشيلش القالب بتاعنا إلا لما نسمع صوت الكريم كراميل وهو بينزل في الطبق. ألذ فلان هتجربوه يا جماعة، النتيجة بتاعته مضمونة وطعمه مختلف وغني. الأهم من كل ده إن أي حد هيجربه مش هيصدق تماما إن ده كريم كراميل جاهز، وهيفكر إن هو يعني معمول بخبرة كبيرة في البيت. بصراحة ما كانش ينفع نعمل فيديو عن الحلويات الباردة وما نعملش بودنج الموز، من أحلى الحلويات اللي ممكن تجربوها في حياتكم. هقول لكم على أبسط طريقة تحضروا بيها. هنحتاج باكت من بودنج الفانيليا يكون جاهز زي ده. زودت عليهم كمان 1 كوباية من الحليب، وهزود عليه نص كان من الحليب المحلى المكثف. أنا بقلب على البارد، يعني مش هنستخدم مضرب ولا أي حاجة تماما. نخفق كويس قوي بمضرب يدوي وهيبقى كده تمام معانا. بدخله التلاجة كده يبقى بارد شوية، يعني يسقع شوية معايا، وبسيبه كده 10 دقايق تقريبا. هتحسوا ان قوامه تقل نوعا ما. بعد ما نخرجه من التلاجة هنزود عليه بقى باقي المكونات. زودت عليهم 1.5 معلقة من السكر، وزودت كمان 1 معلقة صغيرة من الفانيليا. اخر حاجة بزودها بتكون الكريمة، سواء كريم شانتيه او كريمة سايلة اللي متوفر عندكم فيهم. لو كريمة سايلة هنزود 1.5 كوباية، ولو كريم شانتيه هنزود 2 باكت. السايلة تنفع والبودر تنفع. طبعا السايلة بتكون أخف وبتدي طعم أحلى كتير. هخفق هنا على أعلى سرعة لحد ما الخليط يتضاعف معايا وقوامه يتقل شوية. يتقل نوعا ما، مش هيبقى زي الكريمة بتاعة التزيين مثلا. هيحتاج معاكم شوية خفق كويسين كده لحد ما توصلوا للقوام ده. هيبقى كريمي وناعم كده زي ما انتوا شايفين. طيب احنا حضرنا كريمة البودنج، وعندنا هنا كمان 4 حبات من الموز لأن الوصفة اسمها بودنج الموز. وهنحتاج بسكوت سادة يكون بالزبدة. أي بسكوت سادة بالزبدة تكونوا بتحبوا طعمه. في بسكوت للوصفة دي مخصوص بس للأسف ما كانش متوفر عندي، فبستخدم دايما النوع ده. هاتوا بقى كاسات بايركس أو أي طبق تقديم عندكم وابدأوا اشتغلوا فيه. كل اللي احنا هنعمله يا جماعة مجرد طبقات، يعني طبقة بسكوت نزود عليها ربع كمية الكريمة. بوزع الكريمة كويس كده. بعدين بزود طبقة من الموز، زودت عليها كمان طبقة واحدة من البسكوت. كملوا بقى على كده، يعني على حسب حجم الطبق، على حسب شكله. بعد آخر طبقة كريمة وزعت هنا شوية موز كده، وعليهم زودت حبات بسكوت زبدة. التزيين اختياري، يعني زي ما تيجي معاكم. أنا حطيت شوية كريمة في النص وزودت عليهم شوية بسكوت مفروم. دخلوه التلاجة ساعة، بعدين يبقى جاهز للتقديم. ممكن تسيبوه ساعة، ممكن تسيبوه ساعتين. أوعدكم هتجربوا حاجة مختلفة وطعمها جديد. أظن مفيش أسهل من كده، يعني بنعمل حاجات سهلة هنا والله بجد. لو هتقدموهم لضيوف فاعملوها في كاسات يكون أفضل، لكن لو للبيت فنقدر ناخد كمية في طبق بالطريقة دي وبألف هنا. أنا بحب أقلبه في بعضه كله كده وآكل. التيراميسو بالنسبة لي إدمان. احنا عملنا قبل كده بالطريقة الأصلية بالبيض الني، وعملناه بالحليب المحلى المكثف. بس المرة دي هنعمله بطريقة هبة، حاجة كده بين الحلى البارد والتيراميسو الأصلي، ميكس كده بين الاتنين. أكيد مش كل مرة هيبقى عندنا بسكوت التيراميسو اللي هو السافويار، فعادي ينفع نستخدم بسكوت سادة يكون بالفانيليا مثلا. وطبعا ممكن نستخدم بسكوت سافويار لو متوفر، هيكون حلو جدا. وعايزة أقول لكم حاجة كمان، إن هو باللوتس بيبقى رهيب يا جماعة بجد. الأول بجهز البسكوت في اطباق، يعني لو هستخدم سافويار بقسمه الأول كده على جنب على حسب حجم القالب، أو لو هعمله في كوبايات مثلا. تاني حاجة بعملها إن أنا بجهز القهوة سريعة الذوبان. كل كوباية من الماء الساخن بزود لها 2 معلقة كبار من القهوة سريعة الذوبان. بقلب كويس وبسيبه يبرد على جنب. طبعا لو عندنا اسبريسو نقدر ناخد كام شوت من الماكينة بتاعتنا، هيبقى أحلى وأحلى كمان، بس أنا محبتش أصعبها قوي وحبيت أستخدم حاجة موجودة في كل بيت. نيجي بقى لكريمة التيراميسو البسيطة. لو ما عندناش حليب محلى مكثف أو مش حابين نعمل بيض ني، فهنعمل الطريقة البسيطة الحلوة دي وهتطلع معانا كريمي وطعمها مختلف شوية. على البارد الأول بخلط كل المكونات. وأنا بعمل الفيديو عملت كمية كبيرة، لكن هشرح لكم على نص الكمية. كمان في صندوق الوصف هذكر نص الكمية، بس إذا حابين تعملوا كمية أكتر تقدروا تضاعفوا المقادير. عندي هنا 5 معالق كبيرة من السكر. زودت عليهم 3 معالق كبيرة من الدقيق اللي بستخدمه اللي هو متعدد الاستعمال. عليهم زودت كوباية من الحليب البودرة. ميكس مع بعض كده نقلب. بعدين نزود عليهم 3 كوبايات من المية. أكيد نقدر نستبدل الحليب البودرة والمية ب3 كوبايات من الحليب السائل، بس الحليب البودرة في الحلويات الباردة بيديها طعم غني أكتر.
زودت عليهم كمان صفار بيضة، طبعا قدامكم 2، متنسوش ان انا بشرح على نص الكمية. وهنا هنقلب كويس قوي. لما نخلص تقليب الخليط بقى ميكس واحد، هناخده ونرفعه على النار وما نوقفش تقليب تماما. لما يوصل معاكم الغليان ويعمل بكبكة او فتحات كده على الوش زي ما انتوا شايفين، يبقى كده تمام. الخليط مش هيبقى تقيل ومش هيربط معاكم، الخليط ده بيبقى سايل شوية. هزود بقى هنا باقي المكونات، معلقة صغيرة من الفانيليا، وهزود عليها كمان جبنة كريمي. وزن العلبة اللي استخدمتها لنص الكمية كان 250 جرام. طبعا انا زودت جبنة كمان علشان عاملة ضعف الكمية. بقلب هنا كويس قوي، والخليط بيبقى بالقوام ده، يعني لا تقيل قوي ولا خفيف قوي، حاجة وسط كده وكريمي زي ما انتوا شايفين. احسن حاجة تعملوها تصبوا الكريمة دي في اكواب زي دي، يعني هتبقى اسهل في الصب كتير لو بنعمل كوبايات مثلا. عموما اخر حاجة حضروها تكون الكريمة علشان ما تتمسكش بسرعة. يعني جهزوا البسكوت وجهزوا القهوة وجهزوا القوالب بتاعتكم جنبكم، ولما تخلصوا الكريمة اشتغلوا على طول. اي جار او كوباية بغمس البسكوت سريعا في القهوة سريعة الذوبان كده، وبعمل طبقة او 2 تحت على حسب حجم الكوب، عليها كمان طبقة كريمة. نكمل الطبقات لحد ما نوصل لفوق اخر طبقة بتكون كريمة. بهزها كده شوية علشان السطح بتاعها يكون مستوي قدر الإمكان. هنا عملت كمان واحدة بالبسكوت السادة بنفس الفكرة، بنغمسه الأول في القهوة، بعدين نعمل طبقات بالتبادل مع الكريمة. والجار الأخير ده عملته باللوتس، بغمسه كمان في القهوة سريعا كده، ونكمل طبقة لوتس طبقة كريمة وهكذا. لما بخلص الكاسات بتاعتي أو الجارز بتاعتي بدخلها التلاجة لمدة 2 ساعات علشان البسكوت يتشرب أكتر ويبقى طعمه أحلى بكتير كمان من لما تاكلوه على طول. مش لازم كوبايات أو جارز، ممكن نعمل صينية بايركس أو أي قالب عندنا. اللي بالبسكوت السادة علشان أميزها وزعت فوقها كده معلقتين نوتيلا دوبتهم في حمام مائي، وجبت بسكوتة كده سادة حطيتها عليها من فوق علشان أعرف إن دي اللي جواها بسكوت سادة. اللي باللوتس كمان دوبت معلقتين لوتس وحطيتهم عليها من فوق، وكمان واحدة بسكوت لوتس علشان تديها شكل أحلى. اللي كانت ببسكوت السافويار يعني خليتها كلاسيك كده، رشة كاكاو بسيطة، ممكن فواكه أو فراولة فوق تكسر اللون شوية. الحلا ده إدمان، يعني كريمي جدا، البسكوت شارب طعم القهوة لحد آخر معلقة. تقدروا تقولوا إن هو صمت رهيب هتحسوا بيه بعد كل معلقة هتاكلوها. 4 حلويات باردة، صعب أقولكوا على واحد فيهم ده الأفضل، كلهم بالنسبة لي مميزين منقذين جدا، مش مجرد شكل، لأ حاجة طعمها موزون وكل واحد ليه طعم مختلف. أتمنى يكون صنف أو أكتر عجبكم. اكتبولي حابين تجربوا إيه منهم، متنسوش كمان تشاركوني بتجاربكم الحلوة زي ما متعودين دايما. اعملوا لايك للفيديو ده، اعملوا كمان شير، لو مش مشتركين اشتركوا وفعلوا جرس التنبيه لكل الفيديوهات، لو حابين يجيلكوا إشعار بأي وصفة جديدة قبل أي حد. رمضان كريم عليكم، مع السلامة.